سلام دراري بنات، كنتمنى تكونوا مزيان تكونوا بخير. غادي نحاولوا نشرحوا اليوم الادز. غنزيد فيديو واحد اخر داكوغ. نحاولوا نتكلموا على الميساج كيفاش تخدم به وكيفاش تكونفيرمي فيه داكوغ. غنحاولوا نوريك كومبين اللي غادي نطلقها ميساج داكوغ. فوالا هنايا هادي ميساج كيف ما قلت لكم قبل. اويرنس كونسيديراسيون كونفيرجن كلها وعندها الوظيفه ديالها داكوغ. هنايا كتجي الكومبين راه كتسميها اوكي ديمو سي او دي جايد اوكي. كتمشي لادسيت وكتدخل هنا داكوغ. هنايا كتخلي الميساج فهمتي في الباج داكوغ، ولا كتخليه الا بغيتي يوصلك حتى في الواتساب راه يوصلك في الواتساب داكوغ. هنايا غادي نمشيو نحاولوا نديرو بهاد الباج هادي ديال الاوتو ايكول شهاب. هادي بغيتكم غير تفهموا علاش غنخدم بهادي، باش نقول لكم واحد الفكره ربما نتوما تطبقوها. انا كيف ما هو معروف كيما نتوما كتعرفوا الدراري اللي متبعين ديجا داكشي اللي كنحط، انا كندير للشركات وكندير للناس اللي عندهم مشاريع صغيره كندير لهم لي بوبليسيتي. بيان سور كنخدموا على الكوميسيون داكوغ. الا جبنا ليه مثلا شحال من فونت راه كتكون عندنا الكوميسيون على كل فونت، ولا مثلا كان عنده سيرفيس كنخدموه غير على لي زانونس على الكونتنت ماركتينغ داكوغ. و هادشي بالنسبه لكم نتوما تقدروا ديروه فهمتي، لانك انت كشخص مبتدئ ما عندكش الفلوس تقدر تمشي عند واحد عنده محل تجاري وهو عنده سلعه تقول له انا ندير لك الاد ونجيب لك الناس يشريو من عندك داكوغ. هنايا يمشيو $10 البادجي راه على حساب نتايا شنو بغيتي بالضبط، ولكن انا كنصح ب $12 $15 للفوق داكوغ. هنايا في مروكو على حساب هادي ديجا نتوما عارفينها داكوغ. كنديرو بيبل ليفين ان ذيس لوكيشن، يعني الناس اللي ساكنين في المدينه. العمر ما غاديش نبقاو نهضروا عليه، غادي نبقاو دائما نمشيو ل 24 عام للفوق داكوغ، ل 50 عام صافي مزيان. 50 عام ديما بحال هكا. بالنسبه لهنايا واحد جوج ديال لي تارغيت اللي تبقاو تخدموا بهم وكيجيبوا الناس اللي ديجا كيشريو، وهما شوبينغ اونلاين اوكي. شوبينغ اونلاين وطلعي دابا خصها تطلع نورمالمون خصها تطلع. يلا طلعي اونلاين. هاي فوالا اونلاين شوبينغ داكوغ. وغديرو انجيج شوبرز. هايا هادو كتقول الفيسبوك جيب لي الناس اللي تيتونجاجاو ولا كيشريو اونلاين دونك داكوغ. الناس اللي ديجا كيدخلوا مثلا لشي كيدخلوا لي سيت كيدخلوا لي بلاتفورم ديال البيع والشراء داكوغ. هنايا طلع لنا هادي بالصفر بالاحمر، دونك خصنا نديرو هنايا شي ندير. دونك انا في الرباط نديرو الرباط صافي. هاي رباط سالي زمور زعر مزيان. اوتوماتيك البليسمنت كيف قلت لكم حيدو الديسكتوب هاكو، خليو غير الموبيل مزيان. وهاد الاودينس نيتورك باش تحيدو هادي بحال هاديك بيكس ارش بحال يوكا بحال دوك لي زابليكاسيون الصغار اللي كنخدموا بهم المونتاج وداكشي كيطلعوا فيهم لي زانونس مره. وراه من هنا هادي الاودينس نيتورك اللي كيكونوا دايرين شراكه مع الفيسبوك داكوغ. اش خليو الفيد بوحدها هنا صافي. حيدو كلشي وخليو غير الفيد. هنايا كدوز للاد. هنايا فين غادي نشرح لكم بالضبط شنو يمكن لكم شنو تقدروا ديروا. مثلا هنايا كرييت اد. فهاد الكرييت اد قلت لكم كاين الكاروسيل. هنا في الكاروسيل كتمشي كتكليكي على هاد الكاروسيل اوكي. كتجي هنا اخويا وكدير تصاور شحال من تصويره بغيتي. 10 عندك 10 تصاور. كدير في التصويره الاولى يسلكت ايماج هنايا التصويره، وهنايا الهيدلاين والديسكريبسيون. هنايا التصويره كدير شي تصويره ديال شي برودوي اكس داكوغ. كتمشي عاوتاني كتزيد كتكليكي هنايا عاوتاني ياك وتزيد عاوتاني تصويره عاوتاني برودوي واحد اخر. كدير الهيدلاين ديالو كدير اللين ديالو داكوغ. الا كنتي خدام بالكونفرجن راه يعطوك اللين داكوغ. راه تتكون اللين وهنايا تتكون اللينك ديال البلاصه في الكونفرجن. حنا نشرحوا دابا غير الايماج وقلت نشرح لكم مع البلاط. سينو الا كان عندك غير فيديو ياك تقدر دير يوز اكزيستين بوست داكوغ.
هنايا كتدخل للباج. المهم اللي باقي فيكم ما دوزش البيرمي او فوالا يجي يدوز البيرمي. هاد السيد هذا كينفعني عاودا، دونك كنديرو ليه لي زانونس، كنتكلفو ليه فوالا غير باش تشوف الاد كوبي واحد المثال. هادشي راه ديال الخدمة الدراري، فريمون مخصنيش نوريه، ولكن هذا كان جابركم خوشي دابا. اجي قول لي شنو بان ليك دوز معنا رمضان في المدرسه وفات شهر الكريم تلقى راسك شديتي البيرمي. هنايا كتجرب بنادم داكوغ، وعاد الثمن ما تخممش مناسب ورخيص، راه غير 2400 درهم. هادشي اللي كاين الدراري. صافي هادي اختارينا يوز اكزيستين بوست. كتجي لهنايا كتقاد كتقاد داك الميساج اللي كيوصل اوتوماتيك للكليان. هانتوما تشوفوه معايا شنو كاتب ليهم انايا. هي ثمن مناسب، انفو كيكليكي على الميساج كطلع ليه ثمن مناسب، ماشي 3000 درهم وماشي 2900، معنا غدوز غير ب 2400. صافي هو تيصوني لك في النمره ولا المهم ولا تيخليك نمرج داكوغ. سيف اند فينيش، كتجي كدير بابليش. اللي بغيت نقول لكم الدراري فيسبوك ادز قسما بالله العظيم مابقاوش محمقين راسكم معاه. سيروا قلبوا في دي برودوي، قلبوا في دي زيدي اللي يكونوا واعرين، وديك الساعه الادز والله حتى واعر ما تخمموش فيه كاع. صافي وتلقاو لي زانونس ديالكم. حاجه وحده اللي ننصحكم وهي الفلوس في الباجي ديروا من فوق 12 دولار للفوق، ديروا اد كوبي مزيانه. والباج نصيحه، الباج حاولوا الاخوان الباج ديالكم بليز، الباج ديالكم ديروها باينه واضحه ياك. الناس اللي بغاو يهضروا معاكم يلقاو الواتساب، يلقاو السيت، يلقاو ديسكريبسيون مزيانه، يلقاو تصاور ريال ديال البرودوي. راه لا يعقل انت تبيع برودوي دير ليه حاط ليه تصويره ديال الشركه اللي صنعاتو بالفوتوشوب وداكشي، حط ليه تصويره ريال. حنا واقعيين فهمتي، حنا ناس نبغيو نشريو شي حاجه اوكي، حط ليه تصويره ريال، دير ليه فيديو عليها. فوالا شنو كاين. قلت لكم غنحط لكم نصائح للباج، راني دابا كنقول فيهم وراني ديجا قلتهم. الباج خصك تكون كتواصل مع الناس يدخلوا يلقاو كلشي مريقل. هادشي اللي كاين الدراري. دونك هنايا كنجيو ملي كنديرو بابليش صافي راه كنديرو كلوز. صافي هادشي اللي كاين الدراري، هادشي اللي نقدر نقول لكم بصراحه. صافي غنمشي غادي نمسح هادي داكوغ، نمسح هادي من هنايا. هذا ما كان. دونك شنو اخر اللي نقدر نقول لكم هنايا، وهو هاد لي زوبجيكتيف راه كيف ما شرحت تنبغي نشرح تيبان لي ما كاين ما يتصرح. من غير واحد النقطه انا غادي نقولها لكم دابا. هاد لي زوبجيكتيف راه كله بلانا كيف قلت لكم، بغيت تخدم بالفيديو فيوز، ترافيك، الانجيجمنت، الكونفرجن، ميساج والبراند والريتش. هادشي راه ساهل. خدم على اللي نوصك بيه، خدم بالميساج، خدم بالانجيجمنت، وخدم بالكونفرجن. بزاف خدم بالكونفرجن لان هي اللي كتجيب الناس اللي كيشريو. باش تدخل لهادي راه ساهل، اسمحوا لي بزاف لانني ما درتش كيفاش تقاد حساب اعلاني. حتى باينه، غتدخل البيز ماناجر ياك، تدخل البيزنس ماناجر. اوكي بيزنس ماناجر، دقيقه، بيزنس ماناجر ياك. وغادي تمشي تكري كونت ديالك، انا راه الكونت ديالي هو راه مكري داكوغ. بيزنس ماناجر يلا. هنايا غيطلعوا الكري، هنايا الا كنتي اول مره غتدخل غيطلعوا الكري كونت داكوغ. واش كري كونت ديالك بشكل عادي وغيخرج لك نفس هاد لي زوبسيون هادو اللي انا شارحهم. هادشي اللي كاين الدراري. بيس اند لوف، شكرا لكم بزاف حيت متبعين معنا حتى لدابا. تهلاو فراسكم، نشوفكم في فيديو جاي.